إلى ذات الثوب الأحمر خرجت ذات نهار، للغابة للمرج الأخضر تستبق الأطيار. بالقاسم حبة 28 ans، psychologue، célibataire، عايش وحدو. ال casier ديالو جديد شمعة، يبان عاقل ما رد بالك. هاك l'inspecteur تاكسي فاتح بحو سعيد، l'inspecteur الحاج عبد الرحمن. واش تشرب؟ اتاي اتاي بلا سيدي كاين. وقع الحسب في قهوة. صحيح صحة ولا هذا القانون كان جات في يدي انا والله ما طيح. Bon على بالك لا راك هنا، خاطر انت اللي سرقت المروحة تاع الدري حسين. قول لي وكنت البارح من 7 ل 10 تاع الليل كنت في الدار تشوف فيلم. شكون اللي اكد واش راك تهدر؟ البارح بريت على الكاز الجار هو ما خرجش كاع في التليفون تاعي. ما نقدرش نعاود في الهضرة، ما نقدرش نعاود في الهضرة. كيف تقدر تفهمني البصمات ولا ديالي اللي لقيناهم في متحف المجاهد؟ inspecteur انا قلت لي على 7، انا كنت سماك صباح على بالك باش ما تمشي معاك. Bon ما عندك ما تزيد. عبدو جيب لي بعده. اصبر اصبر فكرت. كي كنت في ال musée جاني واحد السيد bizarre casquette الشعر ما يبانش وجهو كاع، جاي في الطول تاعك. كم مرة راني نستنى فيك؟ عمل انا ضد الاخر اللي قال لي بلي كنت في فرنسا فيها ثلاث في جبل. زيد كي كان خارج طحت له انا. هذه هضره ال GPS. عبدو دير دورة مع الكيب. Bon دير قهوة ونعاودو. ليلى ذات الثوب الأحمر. الو oui شاه. Oui عبدو واش درتو فيها؟ خليه يروح. تقدر تطلقوا. انت مش عارف واش لقيتو البحرايه؟ صبناها وصبنا كتر كاع. اسمع وين راك؟ راني في la salle 7. ما تحركش انا جايين. نقول لك حاجة تفرح. راهم لقاو البحر طردهم. انا نقول لك قبل. اسمع وين راك؟ خالد رحت له. راني في la salle 7، هذه هضره ال GPS. He says, save me, save me. She says, maybe, maybe. She starts to turn away when he says, hate me, break me, let me feel as hurt as you. Push me, crush me, but promise me you'll never let us go. Hate me, break me, then save me, push me, crush